السلام عليكم ورحمة الله مشاهدي الكرام، مشاهدي قناة منعم الرياضية. مرحبا بكم من جديد في حلقة جديدة. حاتكلم اليوم عن خسارة الهلال أمام نادي الصفاقسي التونسي في كأس الملك سلمان للأندية العربية بعد ما خسر بهدفين دون رد. وأيضا كان الهلال قد فاز في مباراة الذهاب بهدف دون رد. وكانت الحقيقة المباراة دي خسارة غير متوقعة بعد ما شفنا أداء الفريق في مباراة الذهاب، وكلنا كنا نتمنى الفوز في المباراة دي وبالتحديد والتوقيت ده بالتحديد. بس هارد لك للفريق والجهاز الفني، وإن شاء الله الغادي محلى. حستعرض معكم بالتفصيل عن مجريات المباراة والحصل داخل الملعب في 90 دقيقة. بس بتمنى إنك تدعمني بلايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد إن شاء الله. خيارات المدرب إمبينجي كانت حراسة المرمى عيسى فوفانا، في الدفاع إيرينج وضيوف الطيب عبد الرازق وفارس عبد الله وإيبولا، وثلاثي خط الوسط كان صلاح عادل وبوجبا وأبو عاقلة، وثنائي الهجوم ياسر مزمل ومحمد عبد الرحمن. اولا لابد ان نكرر الاشاده بالحارس عيسى فوفانا وتالقه الحقيقي في المباراتين الذهاب والاياب، وشفناه الليله تصدى لكثير من الكور والهجمات الخطيره، وشفنا الليله بروحه القتاليه داخل الثلاثه خشبات واصراره على الفوز. بس الحمد لله على كل شيء، ودي في النهايه مباراه كره قدم، لازم يكون في خاسر ولازم يكون في فايز. نتكلم عن خط الدفاع اللي بدا المباراه بثبات، بس ثاني شفناه في هفوات كثيره وعدم تفاهم بينهم، وايضا اخطاء كثيره ارتكبوها زي ارتقائهم للكرة في العرضيات وعدم التعامل مع الكرة اللي كانت في كثير من الهجمات كانت تكون أهداف محققة لولا تألق الحارس عيسى فوفان. وأيضا اليوم شفنا اللاعب ستيفن يبولا قدم مباراة جيدة وشفناه بيزيد كثير لقدام، بس كان عنده عدم إيجاد العرضيات بدقة، وأيضا كان عنده حبة سرحان دفاعي لازم يتصلح في المرات الجاية، لأنه اللاعب كان مفتقد الفريق. وشفنا المدرب فورلان بينجي اللي دفع باللاعب الطيب عبد الرازق اللي قدم مباراة مقبولة، بس كان عنده شوية أخطاء وهفوات، بس ما بلوم اللاعب عليها لأنه اللاعب كان بعيد عن التنافسية وكان بعيد عن المشاركة. أيضا اللاعب محمد إيرينج واللاعب عثمان الديوف اللي كان من نجوم المباراة الحقيقة، اللي قدم مردود بدني وذهني عالي، بس غلطة الهدف اللي كلفتنا الخسارة ودي ما بحملها للاعب لأن الكورة كانت هجمة مرتدة سريعة وتخطت لاعبي الوسط. ايضا شفنا اللاعب فارس عبد الله وعدم اجابته للخانه المكلف له المدرب بينجي انه يكون هو نزعته دائما هجوميه اكثر مع غياب دور التغطيه من الطيب عبد الرازق. وايضا شفنا لاعبي الصفاقسي التونسي كانوا يضغطوا في جهته اكثر من محاوله، مما ادى الى تسجيل الهدف الاول. وايضا ارتكب خطا فادي في عدم تخطيطه للاعب القادم من الخلف في لقطه الهدف الثاني. فارس عبد الله لاعب اصلا يعد البديل الثاني للاعب مور، وكان ايضا بعيد كل البعد عن التنافسيه محليا وافريقيا. نجي نتكلم عن لاعبي خط الوسط، ولا بد ان نتكلم عن رمانة خط الوسط اللاعب ابو عاقلة عبد الله اللي بيقدم في مردود دائما كبير، وكان بيقوم بكثير من التدخلات الناجحة واستخلاصه للكرة ومجهودات كبيرة في اسناد المدافعين والمهاجمين، وكان بيقوم دائما بدور التغطية في كثير من المرات. اللاعب ابو عاقلة عبد الله لاعب بيقوم بمجهودات جبارة ما شاء الله عليه، ودائما ما نشوف اللاعب يلعب بروح قتالية عالية في اي مباراة يلعبها، اذا كان ودية او مباراة افريقية او محلية. كمان شفنا المدرب دفع باللاعب صلاح عادل في مركز 6 رغم انه بدأ مباراة الذهاب باللاعب عماد الصيني وقدم مردود ممتاز، بس شفناه اشركوا اليوم برغم انه صلاح عادل كان عايد من اصابة وكان بعيد عن الملعب، وده بشوفه انه خطأ كبير ارتكبه المدرب من بينجي. وايضا شفنا اللاعب بوجبا قدم اداء جيد وتمريرات كثيره للكره واستخلاصه العدد من الكرات، بس المخزون البدني خسر اللاعب مما ادى لخروجه ونزول اللاعب ديفيد ابانجا اللي كان نقطة تحول هجومية للفريق زيادته في الثلث الهجومي. واظن انه اللاعب كان ممتاز في المباراة السابقة وقدم مردود يشفع عليه انه يكون اساسي في المباراة دي، وده ايضا من اخطاء المدرب بنجي في المباراة دي. لاعبي الوسط بدأوا المباراة مستوى جديد بس عمل اللياقة البدنية خذلهم، عدم تمركزهم بعد دخول الهدف الاول، وشفنا فريق الصفاقسي التونسي بيخترق العمق بسهولة وسجل منها هدف وتاني ضمن الفوز لمصلحته. ايضا البنجي ما كان موفق في الغيارات بعد ما كان مغلوب حتى الدقيقة 70، حتى نزل لاعبي خط وسط ما عندهم النزعة الهجومية الكافية عشان تعادل في المباراة. وبعد ما فريق الصفاقسي سجل الهدف الثاني حتى سحبت مهاجم بمهاجم، نزلت اللاعب جون مانو كان مفترض ينزل بدري حتى في الدقيقة 70 عشان يعمل إضافة. وأيضا دفع باللاعب عبد الرؤوف في آخر الدقائق، ودي حاجة غريبة جدا. اللاعب عبد الرؤوف لاعب وسط هجومي كان بيديك حلول هجومية كافية، وكان ممكن يعمل لك اسيست او سحري او يسجل لك هدف احسن من تنزل محمد المنذر. انت اصلا محتاج للاعب وسط هجومي. نجي نتكلم عن المهاجمين ياسر مزمل ومحمد عبد الرحمن اللي كان بامكانه انه يحسم المباراة دي بدري،
بهدف أو هدفين، لأنه كان مضيع الحقيقة في 4 هجمات محققة للتسجيل. وأيضا ياسر مزمل اللي قدم مردود ممتاز من طاقاته وعرضياته الممتازة، بس ما كان بيترجم لأهداف، ودي المشكلة هنا. زي ما بقول بيضيع، دايما بيستقبل، واستقبلنا هدفين بسبب اننا ضيعنا كثير قدام في الهجوم. ايضا ما اعرف المدرب ليه ما شارك المهاجم مقابل يلوبو، هل اللاعب هو مصاب او ده تكتيك من المدرب؟ ده اللي حنشوفه بعدين بعد المباراة في المؤتمر الصحفي. الحقيقة الهلال أضاع فرصة للتأهل لدور المجموعات بعد فوزه في مباراة الذهاب بعدم تعامله مع المباراة بجدية وتشكيلة المدرب الدفاعية اللي أصلا بدأ بيها 5 مدافعين. وايضا الغربال ضاع كثير من الهجمات الحقيقه، وحب عنده كان حبه حقت انانيه شويه زايده للاعب. المباراه دي بيتحملها المدرب لعدم ادارته للمباراه الصحيحه وغيارات الغريبه والمداخله اللي عملها. بس هارد لك للاعبين، وهارد لك للجهاز الفني، وهارد لك مشجعين نادي الهلال، ونقول القادم احلى باذن الله. ده كان رايي اليوم عن مباراه الهلال امام الصفاقسي التونسي. انت اكتب لي رايك تحت في التعليقات. وما تنسى دائما تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، وإن شاء الله نلتقي في حلقات قادمة.